إني ساهر من قابل الناس الرقادة ما خفت إن الدهر من عاداته ما خفت إن الدهر من عاداته تروى الكلاب بي ويقدم الأموي وهو مؤخر بمسهل يبيد مشردة عظيم You want to make money, but can't find a way to make money? بس قبل يا قناة
قناة؟ ها؟ قناة؟ يلا فقدين. باش وقت ينعم. سعيد. ما نطلع وجهنا. السلام عليكم روسيا. وين على الضيف سلمونا على الاهل بواسط بواسط 10 ريال. لا نص طن. السلام عليكم. صاير في النص. صاير في النص.
ايه دولار تلفون لو تجبور على ايه لا دولار واحد لا عمار قنوات انا عندي قرايب والله العظيم كانوا لا متصل لا يا اخوي عليك كلها على كيف كانت اصلا مرجع بس ما رجع وين حافظ
بالزيارة. اي هو بالزيارة وانت شبح لك شبحة وسوال منها. صارت الدراجة صارت بالزيارة هناك وين؟ جاهز يؤجل يا ابو صالح كل احلالك والضايع. عادي واحنا رايحين ثاني كيف هاي قناة؟ ها؟ قناة؟ يلا فقدين بايش وقت ينعم؟ سعيدين ما نطلع وجهنا السلام عليكم. ضيف على الضيف، سلمونا على الاهل. بواسط بواسط 10 ريال. لا نص طن. السلام عليكم. يا حنا
صاير نص حياه